هذه قصيدة يعني فيها مزح غير لطيف مع الجنس اللطيف. يا كعب الطبع الفريد يلي في صدقك تكذبي، يا أقدم الكيد الجديد كيد سجن منه نبي. القوة في ضعفك تبيد، وسلاحك الدم عسكبي، ما يعجزك قاسي عنيد الكهل يصبح بك صبي. ينصاد ويظنه يصيد، ينصاد ويظنه يصيد ويصدقك هذا الغبي، ويظنها الفذ الوحيد ما يدري انك تلعبي. مسكين هالجاه البليد، ظنك بوصله ترغبي، ان جاك اكفيتي بعيد، وانصد عنك تقربي، وان شفتي اخلاصه يزيد في حيرتك تتقلبي، وان بان لك فجاه سعيد من هالسعاده تغضبي، وان قلتي عني لا تحيد وطاوعك تستغربي، وان قلتي فراقك اريد وغاب عنك تندبي. يا طالب الراية السديد، يا حاير في طبع الظبي، اقرب من احبال الوريد وابعد من المجد الابي، واوضح من انوار تقيد واخفى من النملة دبي، الشك فيها والاكيد وغموضها به تختبي، شفع لها يحكي ويعيد الغدر شيمة مذهبي، زادي النكد به استزيد. زادي النكد به استزيد، والمكر صافي مشربي، البعض ينصاني مجيد والبعض يحبي لي حبي. ضعفي قوي وذلي عتيد، ويا ليت اعرف مأربي، شف فعلها برجل شديد تلقى طلبك ومطلبي، تعطيه بعض اللي يريد وتاخذ جميع اللي تبي. شف فعلها برجل شديد تلقى طلبك ومطلبي، تعطيه بعض اللي يريد وتاخذ جميع اللي تبي. استثني من هذا القصيد، استثني من هذا القصيد كل النساء في كوكبي.